تمتع الجبل اللبناني بكيان مستقل بظل احتلال السلطنة العثمانية للمنطقة، وعرف نظام هذا الجبل بالمتصرفية، وامتدت حدوده من أعلى السلسلة الغربية إلى البحر باستثناء مدينة بيروت وطرابلس وصيدا، إضافة إلى البقاع وعكار والجنوب. وحقق نظام المتصرفية إنجازات مهمة خصوصاً على صعيد الإدارة. ظهرت الطموحات السياسية عند اللبنانيين المعترضين على كون المتصرف غير لبناني، وعارضوا اقتطاع أجزاء من لبنان، وبدأوا بالتحرك داخلياً وخارجياً لتحقيق مطالبهم. وفي عام 1908 كانت البداية لتحركات النخب والجاليات اللبنانية في الخارج، حيث أصدر بولس نجيم تحت اسم جوبلان كتابه في فرنسا القضية اللبنانية. واستنكر شكري غانم في فرنسا تبني الدستور العثماني الجديد. وظهرت الأحزاب والجمعيات للمطالبة باستقلال لبنان ضمن حدوده الطبيعية، وأبرزها حزب الاتحاد اللبناني في مصر برئاسة إسكندر عمون، وجمعية النهضة اللبنانية في نيويورك برئاسة نعوم كرزل، والرابطة اللبنانية في باريس برئاسة شكري غانم. اندلعت الحرب العالمية الأولى عام 1914، وتعرض لبنان لأسوأ أنواع الاضطهاد والظلم على أيدي السلطنة العثمانية، فقد تم إلغاء امتيازات الجبل، ونكل جمال باشا بالوطنيين، ونفى وأعدم العديد منهم. وقد حوصر لبنان برا وبحرا، حيث فتكت به المجاعة والأمراض والأوبئة والجراد، حتى خسر ثلثي سكانه. بالألوان الزرقاء والحمراء والأحرف A و B تم رسم مناطق الشرق وتقاسمها بين الدول الأوروبية باتفاقية سايكس بيكو عام 1916 تحضيراً لتقاسم أراضي السلطنة العثمانية. ترجمت هذه الاتفاقية الروح الاستعمارية لهذه الدول، وتم خرقها لاحقاً مع وعد بلفور عام 1917 الساعي لقيام دولة العدو الإسرائيلي على أرض فلسطين، كما أن هذا الأمر أثر على السياسة الفرنسية تجاه المنطقة. انتهت الحرب العالمية الأولى عام 1918 وسقطت السلطنة العثمانية. افتتح مؤتمر الصلح في باريس عام 1919 بهدف إعادة رسم خريطة العالم وتقرير مصير الشعوب بعد الحرب العالمية الأولى. وما زال اللبنانيون في الداخل والخارج مستمرين بنضالهم لتحقيق استقلالهم وخلق كيان موسع خاص بهم. أعلن مجلس إدارة جبل لبنان في بعبدة بتاريخ 20 أيار عام 1919 قراراً رقمه 561 الذي ينادي فيه باستقلال لبنان السياسي والإداري بحدوده التاريخية والجغرافية، واسترجاع الأراضي المسلوخة عنه، وتقديم هذا القرار لمؤتمر الصلح في باريس. وصل الوفد اللبناني الأول برئاسة داود عمون لعرض المطالب اللبنانية. الوفد اللبناني الثاني وصل في آب عام 1919 برئاسة البطريرك الياس الحويك، وقدم في تشرين الأول مذكرة من 15 صفحة تتلخص بطلب الاعتراف باستقلال لبنان وإعادته لحدوده التاريخية والطبيعية. الوفد اللبناني الثالث وصل في شباط من عام 1920 برئاسة المطران عبد الله خوري لاستكمال العمل. أسقطت معركة ميسلون في تموز عام 1920 حكم الملك فيصل في سوريا، وحسمت عند الفرنسيين خيار لبنان الكبير. وبتاريخ 3 آب عام 1920 أعلن الجنرال غورو في زحلي ضم أقضية بعلبك وحصبية وراشية للبنان. وبتاريخ 31 آب أعلن عن حدوده الجديدة والقرارات التنظيمية الخاصة به. ويوم الأربعاء
في الأول من أيلول عام 1920. ومن على درج قصر الصنوبر في بيروت أعلن الجنرال غورو دولة لبنان الكبير، وإلى جانبه البطريرك الياس الحويك والمفتي مصطفى نجا، وأمام حشد من المدعوين ألقى غورو خطابه الشهير: أعلن لبنان الكبير وباسم الجمهورية الفرنسية أحييه بعظمته وكنوزه من النهر الكبير إلى أبواب فلسطين إلى قمم لبنان الشرقي. كلف بنك لبنان وسوريا عام 1924 بإصدار النقد بعد تعديل اسمه ليتلائم مع الواقع السياسي الجديد ليصبح بنك سوريا ولبنان الكبير. وظهرت أيضاً بالعام 1924 أولى الطوابع البريدية باسم لبنان الكبير. عام 1925 وتحت الانتداب ورفع العلم الفرنسي الذي تتوسطه الأرزة الخضراء، دعا المفوض السامي المجلس التمثيلي اللبناني لوضع دستور جديد. أقر هذا الدستور عام 1926 الذي يجعل لبنان أول جمهورية بالعالم العربي بنظام برلماني ديمقراطي. وتم انتخاب شارل دباس أول رئيس للجمهورية اللبنانية، وأوكل تأليف أول حكومة لأوغست باشا أديب نعمة، كما وتم اعتماد قصيدة كلنا للوطن للشاعر رشيد نخلي والموسيقي وديع صبرة كنشيد وطني رسمي للبنان. ومع اكتمال جميع عناصر السيادة الوطنية، جسدت جمهورية عام 1926 فكرة الاستقلال اللبناني، ورسخت لبنان الكبير في الجغرافيا والتاريخ.